السلام عليكم. خرجت من المكتبة ولقيت واحد الكتاب زوين سميتو Communication and Interpersonal Skills in Social Work، التواصل و المهارات ماشي الشخصية، interpersonal اجتماعية وقيلة، ما متأكداش. المهم الكتاب كيبان ليا زوين. غادي نعطيكم واحد النبذة. الا بغيتوني نحط لكم de temps à autre هادو مقاطع نكون كنقرا، يبان لي شي مقطع زوين. كتبان لي هنايا حتى case studies، يعني كاين فيهم حتى الحالات حقيقية اللي وقعت مثلا، او لا دراسة الحاله، كيفاش كتسمى، دراسة الحالة وقيله. voilà، هذا هو الكتاب، تقدروا تاخذوا screenshot.